بنات سمحوا لي على هذه اللقطة هذه. بنات شوفوا واش داك الماء سخن، الا كانوا شي بنات واش الماء سخن؟ راه كنسمع الصداع في الكوزينة. يعني غيبلوكيوني جميع البنات. كنضحك معكم، كنضحك معكم. القرار القى الفيديو هذا القى في فيسبوك، حيت في واحد النهار لقيت راسي في واحد ال groupe ديال فيسبوك ديال البنات كيهضروا عليا. So anyway، فاش كتكون عندك objectif كتليدي الطريق، كيمشيو معاك فيما كنتي غادي. يلاه ما كيكونش عندك objectif كيليديك واحد من راسو ما عندوش objectif، هو اللي كيليديك، وكتولي انت تابعو وهو براسو ما عارف فين غادي، ولكن ما كيتيقش فيك حيت انت براسك ما عارف فين غادي. علاش انا غادي نثق فيك وانت براسك ما عارف فين غادي، ولكن كتبدا وانت ما عارفش فين غادا، وانت براسك تفرتي، كتبقى في ديك الضحية ديال انعدام المعرفة ديال ان شنو كديروا هنا. تشبت غريق بغريق. So بني راسك، اللي جا مرحبا. الحاجة الوحيدة اللي نقدر نقولها هو ما تظلم حتى شي وحده. من الدراري كنهضر معاهم دابا شي بنات، ما تظلم حتى شي وحده. ما انا كنشوفها ضعف. بنات انا كنخدم معاكم دابا، صافي غير رجعي من الكوزينة، خلي داك الماء واخا سخون خليه.